Bisa dibuka mas, bisa mora. Begini. Kaget. Kaya saya lagi bisa dibuka. Bisa dibuka mas? Ampun. Melayu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحبه الكرام أما بعد Pada hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil Yang kami hormati Ketua Takmir Masjid Jami Jakarta Serta pengurus Yang kami hormati Bapak Ketua RT 09 Serta jajarannya yang kami hormati bapak-bapak ketua RT dari RT 1 sampai 8 yang kami hormati para tokoh masyarakat di lingkungan RW 9 bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh warga RW 9 Mulai dari RT1 sampai RT8 yang kami hormati, dan Ya Allah, wa iyakum Pertama, mari bersama kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, alamin alhamdulillah, malam hari ini seluruh keluarga. 9 kerjasama pengurus DP dan ketakmiran Masjid Jami Tegak mengadakan malam tasyakuran, malam tirakatan, malam peringatan tahun baru Hijriah. Dengan mengadakan doa bersama yang diadakan di Masjid Jami Tegak disiarkan secara langsung kepada seluruh warga RW 9 khususnya dan masyarakat pada umumnya. Mudah-mudahan kegiatan malam hari ini betul-betul membawa manfaat, barokah dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma sholawat dan salam semoga senantiasa limpahkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumil Bapak Ketua RW dan jajarannya takmir masjid Jami' Teterajo dan seluruh pengurus serta tokoh masyarakat dan seluruh warga RW 9 malam hari ini bersama dalam rangka dirakatan tasyakuran memperingati tahun baru hijriah bersama kita akan membaca akan membaca dikir dari Asma'ul Husna setelah itu acara dilanjutkan di RT masing-masing untuk itu mohon kepada seluruh warga RW9 bisa mengikuti kegiatan malam hari ini yang disiarkan secara langsung lewat YouTube yang sudah linknya sudah dibagi, sudah di share di grup RW juga di grup RT. Bersama mari kita awali dengan bacaan surah al-fatihah. Lillahi taala di al syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada hadis ini yang wa ala mana wasallam bersolat di barokatil fatihah. Allahu Billahi min rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الى خضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ال وازواج وذريته واصحابي وجميع خوالي من النبيين والمرسلين والملائكة كلهم وتابعيهم الى يوم الدين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت علي. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا حضرت جميع القرآن وللحديث وللفقه وللتصوف وإلى خضرة سلطان الأولياء الشيعة القادر الجيلاني وجميع أولياء الله تعالى في مشارق الأرض ومغاربها والعلماء والشهداء والصالحين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أرواح والدينا وجدتنا وجدتنا ومشايخنا ورسولهم وفر كتابنا وأولادنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وجماعتنا وتلاميذنا ولمن له حقوق علينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله, الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحكم من علي ومشايه وأهلي وأولادي وذريتي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر <سؤال> سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم <سؤال> ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول <سؤال> ولا قوة إلا بالله العلي العظيم <سؤال> اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بدانا والحمد لربنا والصلاة والسلام للنبي حبيبنا يا الله يا ربنا أنت ما رضاك مقلوبنا يا نوح أخرنا يا رحمن يا رحيم يا مالك <سؤال> يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جنب المتدبير يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتى يا عليم يا قوي يا بسيط يا خفيف يا رافع يا مهيس يا مذل يا سميع يا سر يا حكا يا عدد يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا عالي يا كبير يا حكيم يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا راقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بعيث يا شهيد <applause> يا حق يا ولي يا قوي يا مهين يا ولي يا حميد يا موسي يا مبدي يا معيد يا مهيد يا مميت يا حي يا قيوم يا واتي يا مَجِيدُ يَا وَاحِدُ يَا أَحَدُ يَا صَمَدُ يَا قَادِرُ يَا مُقْتَدِرُ يَا مُحَمِّدُ يَا مُؤَخِّرُ يا, يَا أَوَّلُ يَا آخِرُ يَا ظَاهِرُ يَا بَاطِنُ يا ولي متعالي يا فرق يا دواب يا منتقم يا عام يا رؤك يا مالي مالك كالملك في الجلال والإكرام يا مقسيد يا جامع يا جامع يا غني يا مني يا مانع يا طا يا نافع يا نور يا هدي يا مانع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صفور عز جل بأسمائك الحسنى اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا كفر عن سيئاتنا واستر على عيوبنا وجبر على مقصائنا وارفع درجاتنا وزد علما نافعا ورزقا وسيعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا ويسر امورنا وصاهي قد زادنا دائم حياتنا إلا الخير يقاربنا عن الشري بعيدنا والقرب رجبنا أخيراً منا المنى بل مقاسينا وابدي حوائجنا والحمد لإلهنا الذي هدانا صلي وسلم على طه صلي للرحمن وآله وصبيه آخر الزمان صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان الفاتحة <سؤال> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين demikian bacaan Iqrim Asma'ul Husna selanjutnya mari kita berdoa bersama mudah-mudahan tahun baru kejadian ini Allah berikan kita semakin kuat iman Islam semakin baik semakin mendatangkan keberkahan dan mudah-mudahan seluruh masyarakat Tegal khususnya diberikan

كما ينبغي لجلال وجهك وعاد سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد سيد الاولين والاخرين وعلى اله وزوجه وذريته واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وجميع اخوانه من النبيين والمرسلين والملكه كلهم اجمعين اللهم انا نسالك بأسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم ونسألك اللهم بآسمائك التي سميت بنفسك ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسألك اللهم بالاسماء المكتوبه حول العرش وبالاسماء المكتوبه حول الكرسي، ونسألك اللهم بالاسماء المكتوبه في جبهه جميل ملكه، ونسألك اللهم بالاسماء التي إذا دعيت بأجبت، وإذا سئلت بأعطيت، ونسألك اللهم بالاسماء التي دعك بها سيدنا آدم. وسيدنا إدريس وسيدنا نوح وجمع أن تصلي على سيدنا محمد وصحي وعلى آله وصحبه وعلي أجمعين واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذاتنا وجداتنا ومشايخنا وأصولهم وغورهم وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وجماعاتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونور قلوبنا وقلوبكم بنور العلم والهدايه والحكمه ورزقنا واياكم رزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا وعلما نافعا وامرا طويلا مباركا وحسن الخاتمه واجعلنا واياكم من اهل الذكر واهل الفكر واهل القران واهل الجنه ومن السابقين في الخيرات وفي حاجاتنا يا الله ونقول باتاك حتى وقت حاجاتنا يا الله وقت حاجاتنا يا الله اللهم تقبل واسع صوابا ما قرانا من القران العظيم وما حللنا وما شبهنا وما استقبلنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هادية واصلة ورحمة النازلة وبركة المسلمين إلينا وقد حبيبنا وشافينا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه والأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمسلمين, والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم إلى آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم ارفع لهم الدرجات وضعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وفدنا واياهم من شر الجن والانس والشياطين ومن شر كل شيء ومن شر كل دابة ومن الامراض والبلاء والطاعون ومن الفتن ومن الدين ومن آفات الدنيا والاخره ربنا لا تدع في مجلسنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هم الا فرجته ولا عيبا الا سترته ولا عسرا الا يسرته ولا جهلا الا علمت ولا ضلا الا هديت ولا حاجة هي لك من حوائج الدنيا والاخرة الا قضيتها ويسرتها برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين

mudah semua memberikan keberkahan khususnya untuk seluruh warga RW 9 dan mudah-mudahan acara ini akan berkelanjutan setiap tahun. Amin Allahumma amin. Jadi saya mewakili Tamir Masjid Jami Tegarjo juga yang bertugas memimpin mujahadah malam hari ini atas segala kekurangan, kehilafan mohon maaf yang sebesar-besarnya akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamith thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh